اللي ما كيعرفش هذا السوق هذا، اليوم غادي نقول لكم هذا السوق هذا فين كاين وشنو يمكن تشري منه وشنو يمكن اللي تلقى فيه. هذا السوق هذا كيتواجد في مدينة القنيطرة، في قرب عين السبع، الدخلة ديال l'autoroute راه في الجنب ديالها. المهم السوق كيعمر بالسبت وبالحد وبالاثنين. السبت يكونوا فيه غير صحاب اللحم الجزاره، ونهار الحد تيكون فيه هادشي ديال السلعة اللي كتجي من برا، الحوايج وبالنسبة لداكشي ديال الكوزينة. المهم اي حاجة تطيح لك في البال تقدر تلقاها هنايا. سوق زوين ولكن ما معروفش بزاف، وحيت قليل الناس اللي كيعرفوه، ولكن راه سوق فيه شي هميزات اللي ناضين بالنسبة للدراري اللي كيبغيو مثلا يديروا هاد ال domaine هذا، وبالنسبة للناس عاوتاني اللي كيديروا داكشي ديال البال الحوايج وهادي، داكشي راه تيكون موجود، والاثمنه راه كتكون مناسبة، فهمتي، اثمنه مناسبة. ايوا بنادم خصو يمشي بكري شوية باش يتقدى بياسات زويونين كما كتشوفوا بحال هكا. دابا كاينين بحال هكا كيقلب شي واحد على السباط ديال الكره، ولا مثلا شي واحد تيقلب على شي حاجة اللي محتاجها راه كيلقاها تما وبثمن زويون، وغيلقى شي حاجة d'origine. المهم الناس اللي ما عندهاش مع الجديد وكيعجبها البال، هاد السوق هذا راه كيعمر من الحد للحد بالنسبة لهادشي اللي قلت لكم ديال برا. وبالنسبة للخضره واللحام وسوق يعني اسبوعي راه كيعمر الاثنين. المهم هاد السوق هذا كما قلت لكم ديال الحد سوق زويون وفيه ال pièces، ويمكن لك بالنسبة للناس اللي كتبغي تبيع وتشري وهادي راه كيكونوا فيه بياسات زويونين، ماشي تبقى ناعس حتى ل 11 ولا حتى ل 10 عاد تجي للسوق، فهمتي، يعني خصك تفيق بكري. بالنسبة للناس اللي باغا تشري وهادي راه 8:30 9 كاع ال maximum، ولكن بالنسبة للناس اللي بياعه والشرايه راه كيجيو الصباح بكري، راه كي 6 6:30 7 راه تيكونوا تما، كيبداو يجيو يدخلوا ال vacances ولا الناس اللي كتجيب السلعة. هذيك الساعة راه كتكون معاهم انت في الاول وكتشوف بياسه اللي عجباتك راه كتقداها مع الصباح. وبالنسبة للدراري اللي كيقلبوا البيع كياخذوا البياس كيعاودوا فيه البيع والشراء، رانا كاينين بياسات اللي بغا يدبر على راسو اللي جالس مريح حنسر بغا يدير هاد ال plan هذا، راه plan واخا كيبان ساهل ولكن المهم مع الوقت وهادي بنادم راه كيولي كيعرف. المهم domaine زويون، و بغاو الدراري مثلا يديروا هاد ال plan هذا. حتى بالنسبة للعيالات ولا البنات كيديروا هاد ال plan هذا، كاين اللي كيجي كيقلب على الصاك، كاين اللي كيجي يقلب على السبرديله، كل واحد واختصاص ديالو، كل واحد وشنو كيجي يقلب. المهم domaine زويون، وهذا الشيء علاش قلت انا ندير هاد الفيديو هذا، حيت انا اصلا كندير هاد ال domaine هذا، وقلت علاش لا الدراري حتى هما ما يديروش هاد البلانات هادو بحال هكا يدبروا على راسهم. وراه كاين شي بياسات شريتهم دابا ندير لكم عليهم فيديو تشوفوا البياسات اللي كناخذ من تما كنعاود فيهم البيع. المهم pièce كتلقى بياسات زويونين، خاصك غير ما تملش، خاصك تبقى تقلب ما تصبر، وتقدر تجي سيمانه ما تلقى والو، السيمانة اللي موراها تلقى وهي غاده كل مرة وشنو. وكاين عاوتاني داكشي اللي يعني كيكون يوميا، مثلا كاين شي بلايص يكون فيهم يوميا بحال هادشي ديال برا. بنادم بغى يتوكل على الله وبغى يدير هاد ال plan هذا، راه plan زويون زعما. حتى بالنسبة مثلا دبرتي على شي بياسه زويونه وبغيتي تبيعها، راه يعني راه مابقاش ديك التماره وهادي، يمكن لك تحطها. كاينين باجات، كاينين يعني كاينين سيتات، كاين بزاف ديال الحوايج يمكن لك تحط فيهم السلعة وتبيعهم. مثلا شي بياسه زويونه يمكن لك تصورها وتحطها وتبيعها. المهم اللي ما عرفش شي حاجة في داك الشيء خلي لي في التعليق وغادي نوريك الطريقة كيفاش تبيع البياسات اللي دبرتي عليهم. المهم بنادم يتوكل على الله، راه domaine زويون. هادشي اللي بغيت نوصل لكم انا من هذا الفيديو هذا، وراه كيبغي الصبر كما قلت لكم. هادشي هذا ديال الجوطيه وهادشي ديال برا تيبغي الصبر، كيبغي المداومة، فهمتي. ويمكن غير بشي حاجة قليله يمكن لك تبدا، يعني يمكن تشري بياسه وتعاود فيها البيع، يعني راه domaine زويون. كما قلت لك خاصك تكون صبار، تكون كتقلب قلب من تتفلي مزيان، وديك الساعة راه كتبقى تعرف كل بياسه ولمن صالحه، كل بياسه ولمن غتبيعها، وهاد البياسه شنو الصالحة، يعني كتولي تفرق. وديك الساعة فاش كدير client وكيبداو يعرفوك الناس هادي راه كيبقاو يوصيوك، هذا تيقول لك جيب لي شنيور، هذا تيقول لك جيب لي Moulinex، وانت ديك الساعة راه كتبقى عينك ميزانك، اللي بانت لك فيها خبيز راه كتاخذها. الجوطيه راه انت وزهرك، فهمتي. راه كاين شي بياسات اللي غاليين تيكونوا هنايا، كاينين كتلقى مثلا برارد ديال الفضة، كتلقى بزاف ديال الحوايج، كتلقى دوك مثلا اللي كيبيعوا. داكشي ديال السناسل والخواتم. الا كنتي كتعرف تجبد مثلا النقره وتجبد الذهب راه تقدر تلقاه، فهمتي؟ حيت داكشي تيكون ديال برا، تيكون جاي من تما بنادم، يعني تيكون مثلا داوري مات تما ولا هادي، كيجمعوا الشطارة ديالو كاملة تيجيبوها كيدخلوها هنايا، فهمتي؟ حتى داك اللي يجيب السلعة بعض الخطرات تلقاه مثلا ما عارفش شي حوايج اللي تقدر انت تكون عارفهم. المهم هادشي شي حاجة كتبقى توريك حاجة، فهمتي؟ ملي كطوال وكتبقى مع هادشي ديال الشطارة وهادشي ديال بن عباد وهادشي ديال الجوطيات وهادشي ديال السلعة اللي كتجي من برا، كل ما كطول بزاف كل ما كتبقى تعرف شي حوايج اللي انت يعني ما كتكونش عارفهم، وضروري ما شي حوايج كتمشي مدفق فيهم، ولكن شي حوايج مع المدة كتولي تتعلم، كتولي تعرف هادي ديالاش، هادي ديالاش، هادي لاش كتصلح، هادي لاش كتصلح. وراه دابا راك عارفين التليفون راه تجبد منه العجب، يعني اي بياسه كيما بغا يكون النوع ديالها غادي تعرفها، كيما بغات تكون البياسه غادي تعرفها. عندك تليفون غادي تكتب سميتها، غادي تصورها، المهم اللي قاري واللي ما قاريش غيعرف هذيك البياسه شنو كتعني. خوت ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع اصدقاء ولا الدراري اللي مريحين وباغيين يديروا هاد ال domaine هذا. غادي نبقى فيديوهات كل سيمانه، غادي نبقى فيديو على حساب هادشي ديال الجوطيه وديال بن عباد ديال الشطارة. المهم واللي عجباتو شي حاجة راه مرحبا. المهم الفيديو الجاي راه غادي نوريكم ال pièces اللي شريت منه والاثمنه باش كنبيعهم، ونعطيكم هذاك الشيء بالتفاصيل. المهم اللي ما مشتركش في القناة الخوت يدير شي اشتراك، وما ينساش يفعل الجرس باش الا كان اي شي حاجة جديدة توصلوا، اي حاجة صورناها جديدة توصلوا. وراه تيطيحوا بياسات زويونين، دابا نوريكم شي بياسات عندي واخدهم، بياسات يعني جايبين الثمن ولكن تنبيعهم بالعز، يعني شي بياسه كتكون زويونه، يعني هي اللي يمكن لك باش يعني تخرج لك مثلا النهار ديالك ولا هادي، خاصك تاخذها وكتصبر عليها، ما كتزربش عليها، تصبر عليها حتى كيجي مولاها اللي باغيها. اما الا بغيتي تبيعها هكاك راه تبيعها، يعني ما تربحش فيها بزاف. وهادشي هذا كما قلت لكم راه domaine زويون، المهم خصو يتوكل على الله. راه غنوريكم شي طرق زويونين. حتى بالنسبة للدراري اللي كيدير شي domaine وبغى يدير شي قناة وما عرفش كيفاش، راه نوريه، مرحبا. المهم الخوت حنا بغينا نعاونوا الدراري ونعاونوا الشباب، واللي عنده شي تساؤل ولا شي حاجة مرحبا، الله يسهل على الجميع. عندك كتهبط عليا صاحبي، تدار من انا بنطق عليك. واش بيدالات بحال هادو؟ عرفتي الا ما وقعش كاين واحد اخرى فين تما؟ كاين علاش بيدارات ديالنا؟ علاش بيدارات؟ مع الكابل هذا حطهم شي حليب، هذيك اللعيبة تخليهم تما، حط لي حط لي تسالي. انا جنوري ب 400 خدامه. ها شحال قال له؟ قال لنا ب 1000 ريال دينا ب 400. مزيانه خدامه. ديرها من الانجليزي التليفون. باقي يونس. اش 10 دراهم ديال الموافقة تجيب شي بلايصه ديكور. لا ما عندكش المشكل. هذا العرق هذا بلا ما نقلو حنا نقول لك انا كاين. ها هو شوف كيفاش غيتنفخ، شنو غيطرى لهاد الموزوي هذا. راه يديك انت هانش هذا راه شادو فم المعدة، هذا ما يخلي عنده لا صحة ولا كانه. هذا الكانه بحالو بحال عباد الله ما تبقاش عندك، يولي غادي بحال الهاتر هذا. شوف شوف هانش راه يدير، راه اللي بغى يكون خير ليه عين السبع.